سبونات يعيشك. خمسة plutôt ستة انتصارات متتالية، متماسكين دفاعيا، قبلنا بونتو بركة في الهجوم قاعدين نسجلوا، quoique on a peiné في certains matchs. المهم انه ال milieu terrain تبدلوا les couples، disons خالد المولهي مجدي دراوي، خالد المولهي كريم عواضي، خالد المولهي ديما titulaire. سر في هذا؟ فما سر في الكورة، فما خدمة à jour كل واحد، فما خدمة تصير كل يوم، فما hygiène de vie، ce qui est sûr هذاك هو. انا ملي جيت l'Espérance ظهر لي قعدت مدة على البنك، ومع هذا ما فقدتش، يعني ما فقدت حتى شيء في الثقة نتاعي، surtout نعرف اللي باش يجي نهار باش نلعب لازمني نوري اللي عندي، والحمد لله ظهر لي من الموسم اللي فات، من ال Champions League، من Coupe du Monde، وريت اللي نجم نعاون l'Espérance ونجم نلعب. Donc كل ماتش عندي نلعبه لازمني ن confirmer المردود اللي عطيته، لازمني نلعب ونعاون صحابي. ماهيش مزية، joueur professionnel لازم يكون هذاك هو هذيك ال mentalité لازمها تكون. donc كيما قلت لك فما سر، فما خدمة، فما sérieux، فما ثقة زادة من نتاع المدرب واللي لازم نحافظ عليها. كله مع شكون تلقى روحك plus à l'aise في ال milieu؟ عندك ثلاثة زملاء، disons trois coéquipiers، خالد قربي، مجدي دراوي وكريم العواضي. معناها ملي رجعنا معناها ال championnat بعد Coupe du Monde و Coupe d'Afrique des Nations نلقاو ديما خالد المولهي موجود، mais هو مع شكون يلقى راحته اكثر في ال milieu terrain تاع l'Espérance، pour le bien que ce soit de l'attaque ولا la défense نتاع l'Espérance؟ والله شكون متكامل اكثر؟ ما نكذبش عليك، لعبت مع الاولاد الكل وظهر لي عملنا ماتشات باهيين. Juste فما des consignes tactiques اللي لازمنا الناس كلنا نتقيدوا بهم، من les consignes اللي يعطيهم المدرب. كل واحد يجتهد قد ما يلزم باش يقوم بالدور نتاعو كما يلزم. Donc ما عنديش مشكلة انا مع شكون نلعب ولا حتى ما نلعبش انا، نجم نكون نلعب حد اخر. ما احنا اربع جوارات presque فرد poste، soit que اللي فما انا وخالد قرب ممكن الاكثر défensif، مجدي وكريم اللي اكثر هما offensif. Donc احنا اربع جوارات ال valeur presque كيف كيف. Juste كما قلت لك نخدموا pour le bien de l'Espérance واللي ربي معنا. غدوه القروان نهار لحد حمل، وباش نقعدوا نلعبوا chaque semaine deux matchs معناها في الجماعه. Est-ce que ال succession des matchs هذايا ما نجمش تاثر على ال physique، حتى ال moral نتاع les joueurs نتاع l'Espérance؟ لا، ال moral ما تصورش، خاطر مادام تلعب في l'Espérance ال moral لازم يكون ديما الفوق وما عندكش وقت باش ال moral يطيح. لازم ديما حاضر، لازم ديما حتى كان moral يطيح لازم انت تطلع روحك. Physiquement باش يجي وقت باش يبدا فما cumul نتاع fatigue، ce qui est sûr، وهذه ما فيهاش مشكله، خاطر كيما قلت لك l'Espérance توا فيها presque 18 20 joueurs qui se valent. Donc choix موجود عند المدرب وما نتصورش فما مشكلة من ناحيتين هذوما، ال moral وال physique. Plutôt احنا فريق كبير مستانسين بالالقاب، مستانسين بالماتشوات، مستانسين بال fatigue، وهذا l'avantage ممكن اللي عند Espérance اللي الفرق الاخرين ممكن ما نجموش ال rythme هذا. Merci bien خالد. معيش.